أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس. Subscribe to my channel and also press this bell الذي icon. يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Subscribe to my channel من and also press this bell icon. الجنة والناس. آمنت بالله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين.